السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ان شاء الله تكونوا لاباس البنات بعد هذه الغيبة طويلة اللي ان شاء الله تكونوا استفقدتوني وتكونوا توحشتوني، حتى انه ما كاينش اللي تفقدتني وبعثت لي بعثت لي بصح ربي يحفظكم. قلت لكم بعد هذه الغيبة الطويلة جيت بفيديو جديد، فيديو مفيد. فيديو راح اليوم انا نطبقه في بيتي، يعني راح نستعمله ابتداء. انا ايضا من اليوم راح نستعمله ونطبق الوصفة امامكم وتشوفوها. هذا الفيديو البنات للناس اللي تعاني من من السعلة الحادة، السعلة اللي سببها البرد اللي ولات عبارة عن وهذيك الحساسية للأسف راح تتطور وتولي كما احنا نقولوا ضيقة. هذا الشيء صرا عندي وشفته بعيني بسبب البرد. البنات ما تمشوش كما احنا نقولوا بالحفاه، ما تمشوش في السيما، لبسوا لي بونطوف، لبسوا التقاشر، المهم بليغه، المهم ما تخليش روحك تمشي بالحفه، لانه صدقيني البنات راح توصلوا لواحد المرحله وين انك تندمي على النهار اللي مشيتي بالحفه. اكثر حاجه تخلي الجسم يدخل له البرد وتخليه يتضرر هي مشي تاع الحفه، يعني تمشي في الارض بكرعك بدون ما تلبسي حذاء. هذا الشيء راح يوصلك، قلت لك الخسائر ماديه بشريه، صدقوني قلت لكم شفت هذا الشيء بعيني. وراح نطبق هذا الدواء، راح نديروا الوحده ليا اختي انا صرا لها هذا المشكل، وهذا الدواء جربته ناس، طبعا وصفه من وصفات جداتنا، مواصلين في سلسله وصفات جدتي. صدقوني البنات جربوه وراح تلقاو النتيجه. وطبعا البنات ما ديروش نهار ولا اثنين، هذا الدواء العرب اللي ما نفعت ما تضروا، اكيد راح ينفع، لانه الحوايج اللي فيه كلها مفيده، وكلها مفيده لصحه الانسان، وكل حاجه راح تعمل على شيء. وطبعا الا تخلطوا مع بعضهم راح يعطوا نتيجه روعه. قلت لكم الدواء هذا يفيد الناس اللي تعاني من السعله، ذيك السعله الحاره اللي كما احنا نقولوا يسعل ما يقطعش، سعله تحسي صدره راح يتقطع وتحسيه كيعود يتنفس، نفس تحبس تحسي صدره يصفر. هذه السعله هذا دواها. للاسف قلت لكم هذيك السعله سبتها البرد دار ديك السعله ولات ضيقه. راح ندير لكم هذا الدواء البنات اليوم يتكون من العسل الحر، طبعا اي عسل حر، اي نوع، السدر او طبعا العسل له انواع، كل عشبه وكل عسل يجي من عشبه. انا هذا عسل استغفر الله يا ربي، عسل السدر على ما اظن، وراح نكتب لكم في صندوق الوصف العسل هذا اسمه الحقيقي، لانه هذه النوعيه وهذا اللون هذا العسل شفاو عليه البنات. هذا ما شريناش من عند العشاب، شريناه من عند الفارماسي على ما اظن ب80,000، جابوا لي زوج تاعي ب80,000. هذا راح ندير به طبعا عده وصفات، وقلت لكم راح ندير هذه الوصفه لاختي وراح تجربوها وتنبهروا بالنتيجه. وما جبتها لكمش هكذاك البنات، لو كان ما كانتش مجربه وعطينا نتائج مبهره ما نجيبها لكمش. قلت لكم هذا العسل راح نتاكد لكم الاسم نتاعو، عسل الحر طبعا. ثاني حاجه البنات واللي هو زيت النعناع، اي ماركه، المهم زيت النعناع مانيش راه نشهر انا، وهذه الماركه مشهوره البنات. هذا شركه الكابتن زيوتها زينه وتعطي نتيجه وروقه، يعني كما احنا نقولوا مش مايه الزيت، والله صح العصاره تاع الزيت مستخلص ثقيل البنات، نظن ان شاء الله تكونوا فهمتوني، زيت ثقيل مش مايه والله، يعني من العصره الاولى كما احنا نقول. زيت النعناع وزيت حبة البركة، طبعا البنات مفيد جدا خاصة الأطفال. راح ندير لكم وصفات تنمي الذكاء، وصفات ما تعودوش تستغنوا عليها. زيت الزيتون الغني عن التعريف، أيضا القرفة مدقوقة، مسكنجبير مدقوق، والقارص. البنات واش ندير؟ راح نجيب هذا اللي كان عند هي ماذا بك البنات، هذه الوصفه قلت لك اكيد احنا ضربنا البرد، سورتو في المنطقه تاعنا احنا البرد مش نورمال، سورتو عامسنا. ماذا بك ديريها لعائلتك كامله، قد تشعري بهذه عائلتك في وليدك ولا بنيتك ولا زوجك ولا انت فيكم ديك الكحه ديك السعله، ديري هذه الوصفه صدقوني. وهذه الوصفه سبيسيال قلت لك السعله الحاده، السعله ديك اللي تنتج لك عنها حساسيه، والحساسيه تولي لك ضيقه، هذه وصفه لهذا المرض بالذات، وهي مفيده لكلش. تجيبي بقاله تاع عسل هذه تفرغيها في بقاله كبيره، والله ديري نصها، اذا كان شخص واحد ديري نصها. ديري ملعقه كبيره زيت نعناع، ملعقه تاع اكل البنات، ملعقه كبيره
زيت حبة البركة، و2 معالق زيت الزيتون، وديري وتعصري حبة تاع ليمون، وديري ملعقة اكل ايضا تاع الفم، هذه ديريها مملوءه مسكن الجبير، وملعقه تكون ممسوحه نتاع قرفه. البنات تخلطيهم في بقاله زجاجيه تكون محكمه الاغلاق، دسيهم بعيد على الضوء باش ما تروحش الفعاليه تاعهم، وتتناولي ملعقه عند النوم، ملعقه في الليل. واذا كانت السعله متكرره بشكل يومي تاكلي 3 مرات 4 مرات في النهار البنات ما تضرش، وراح قلت لكم تتحصلوا على نتيجه خلال ايام قليله. ان شاء الله البنات تجربوا هذه الوصفه وتفيدكم. قلت لكم البنات نكرر هذه الوصفه للناس اللي تعاني من حساسيه البرد يعني دار لهم حساسيه ولا يسعلوا ديك السعله من كثر ما يسعلوا ولات لهم ضيقه، هذا دواء. ان شاء الله تجربوا الوصفه تفيدكم وتنال اعجابكم. البنات نتمنى دعمكم، ونشكر كل المشتركات الجدد اللي دخلوا معايا وتسالوا على عده هي وصفات، يعني سالوني ونقول لهم اكيد راها جايه الايام، وان شاء الله راح كل وصفه بوصفه راح نحطها في القناه. ونتمنى دعمكم ليا، لايك وكومنتير البنات حلو، طلع المورال كيما نتوما في وصفه اخرى ان شاء الله.